السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أدخلنا في أوليائك وأحبابك وجندك وعبادك المقربين. هيئ لنا من أمرنا رشدا، لا تكلنا إلى ضعف وعجز وعدو، عليك توكلنا ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا واغفر لنا وتب علينا وأكرمنا واهدنا وأصلحنا وأصلح بنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وصلنا إلى المطلب الثالث، ولا زلنا في بدايات هذه المادة في الوحدة الأولى منها مقدمات. نتحدث اليوم في موضوعين. الموضوع الأول ضرورة الإصلاح الاقتصادي. العالم كله بحاجة إلى إصلاح اقتصادي، وبلادنا بحاجة إلى ذلك، حتى جميع حكامنا يعترفون بذلك ويطالبون به. والعالم كله بحاجة إلى إصلاح اقتصادي يصلح حقيقة التعامل مع المال والمادة. وهذا العلم الذي ندرسه لأجل هذا الإصلاح الذي نحتاجه لا بد أنه علم عظيم، لأنه يمس كل فرد وكل حكومة وكل مجتمع. ومن خلال حسن التعامل مع هذا الملف أو هذا الأمر تصلح أحوال الأمور الأخرى. فما هي أهمية هذا العلم الذي نتدارسه، وما هي ضرورة الإصلاح الاقتصادي؟ أريد أن أسمع منكم بعض النقاط في هذا، وإن كنا تحدثنا في المحاضرة الأولى عن شيء من هذا، لكن أريد أن أسمع منكم الآن قبل أن نعدد النقاط المذكورة أمامكم. وأريد منكم أيضا وظيفة أخرى، كل واحد يطبع هذه الصفحة التي أمامكم اللي هي المطلب الثالث، وهو قصير، صفحة صفحة وقليل، ويكتب على اليمين وعلى اليسار، يرقم فقط 1 2 3 1 2 3. ترقيم على اليمين سيكون للأولويات المتعلقة بالفرد، والترقيم على اليسار سيكون للأولويات المتعلقة بالمجتمع وبالأمم والعالم. يعني أريد إعادة ترقيم هذه الأشياء المذكورة هنا، اللي هي أهمية الإصلاح الاقتصادي وعلمه وتطبيقه. هنا ترقم لي في اليمين ما هو الترتيب الأهم في حق الفرد. يعني إذا أنا بدي أبدأ في تربية الفرد، بعتبر مثلا هذا أول أو هذا أول أو هذا أول، بحط رقم 1 2 3 وهكذا. ترقيم الثاني على اليسار بحسب أهميته في واقع الأمر كعموم فائدة. ممكن يكون هذا مهم لكن في حق الفرد، لكن هذا مش مؤثر على المجتمع. على المجتمع موضوع العدل مثلا مؤثر أكثر، فبحط 1 عن موضوع العدل. فأرتبها بحسب الأهمية للأفراد، وأرتبها بحسب الأهمية للمجتمعات والفائدة وعموم الفائدة. هذه وظيفة وعليها علامات مطلوبة منكم. لنأتي إلى هذا. في أحد بحب يتكلم ولا من وراء الأونلاين ما بتحبوش تتكلموا؟ تفضل. حاجات الشعوب يعني إذا كان في عندنا إصلاح للاقتصاد في الوطن، راح تزيد حاجة الشعب المادية، فما راح يلجأ للتسول، فظاهرة التسول راح تنعدم. جميل. من أيضا يضيف؟ يعني ممكن يعني من خلال كلامكم نستفيد احنا بعض النقاط ونضيفها. وهنا أختنا أضافت لنا قضية التسول، أن إصلاح الوضع الاقتصادي
يمنع ظاهرة التسول. جميل. من أيضا يضيف، خاصة أشياء مش مذكورة؟ لا تقولوا ليش علامة النشاط نازلة 18 19 17 16. دكتور تفضل، تفضلي. راح الصوت. إذا في عندنا سد الحاجات لحاجة الشعب المادية، فكمان إنه ظاهرة السرقة برضو راح تنعدم. ظاهرة جميل. السرقة والقتل، في ناس تقتل جميل. حتى تأخذ المصاري، فبرضو هاي الظاهرة راح تنعدم من الوطن. جميل. مين يضيف أيضا؟ هذه مذكورة أيضا. تفضلي. قضية البطالة لما يصير في ترتيب صح والإصلاح الاقتصادي يكون أفضل، ما رح يصير في ناس عاطلة عن العمل وبتكف إنها تشتغل بأشياء معينة، لأنه في ترتيب لهاي الأمور. نعم، إذا عالجنا البطالة تلقائيا حنعالج موضوع المخدرات وموضوع الجرائم، كثير من الموضوعات التي هي بسبب البطالة تحصل في المجتمع. من يضيف أيضا؟ طيب، ضرورة الإصلاح الاقتصادي وأهمية هذا العلم سواء على مستوى الفرد أو المجتمع أو الدولة أو حتى على مستوى البشرية والأرض. أولا، أن المال يقضي حاجات الناس، فإصلاح اقتصاد الناس وما يتعلق بأموالهم يسد حوائجهم ويقضي ضرورياتهم، ضروريات الحياة. الأمر الثاني، نحن الإسلام لا يريدنا فقراء ومحتاجين ولا نجد العيش، يريد قلوبنا لا تتعلق، لكن يريدنا مرتاحين في الظاهر، فنسعى إلى الرفاهية التي تعين الإنسان على العبادة وتعطيه فرصة لطلب العلم وتعينه على الاشتغال بالدعوة والجهاد والمطلوبات الربانية. سنذكر لكم خلال المادة إن شاء الله أن بعض الأمور لو عولجت سنأخذ من كل 20 موظفا موظف واحد للعمل، و19 يمكن تفريغهم للدعوة وللعلم ولأمور نافعة. تخيلوا، على مستوى كثير من الدول العربية نستطيع تفريغ هذا العدد الهائل وتوفير المال. واحد يشتغل يكفي اشتغاله لتحقيق الإنجاز الذي يكفي لتغطية 19 رجلا، بحيث أنهم بعمله كفاهم من الراتب وهم يتفرغون لأمور نافعة للشعب والأمة والبشرية. إذن كم هناك من الوقت المهدر والمال المهدر، فبدل ما أنا أعطي 20 واحد 20 راتب، واحد يقوم بكل أعمال 20، لكن للأسف عندنا خلل إداري، خلل اقتصادي، خلل أخلاقي يؤدي إلى مثل هذه الأمور. والإصلاح الاقتصادي لابد أن يرتبط بالإصلاح الإداري وأيضا بالإصلاح السياسي والإصلاح الاجتماعي والإصلاح الأخلاقي وهكذا. الأمر الثالث، فائدة الإصلاح الاقتصادي أيضا متعلق بإصلاح فكرة الإنسان حول المال والدنيا. ما هي الدنيا؟ هل أتعلق بها؟ هل أنصرف بها عن الآخرة وأنشغل عن الدين؟ هل يمكن بسبب تعلقي بالمال أن أبيع أمتي؟ عشان أعدائنا بيعطوني 1000 2000 10,000 دينار، أبيع أمتي واشتغل ضد أمتي واشترى بالمال بسبب حبي للمال والدنيا. فالإصلاح الاقتصادي أيضا يصلح قلوبنا تجاه المال حتى لا نبيع القيم، بل التقوى والزهد والدين والآخرة قيمة فوق كل قيم الدنيا والمال. الأمر الرابع، تحقيق الرضا والطمأنينة. الإنسان لما بيفهم إيش المال وأنه القضية قضية اختبار من الله، وإذا جاع بيصبر، وإذا قدر على الكسب بيتكسب، بيبقى هادي، بيبقى مرتاح، بيبقى عنده الطمأنينة والرضا مستمرا، بصير عنده استقرار نفسي، وهذا ينعكس على استقرار المجتمع. ما عنده قلق على الرزق، ما عنده خوف من الفقر،
إذا أصيب بمصيبة أو فقد مالا أو احترق ماله أو هلكت ممتلكاته أو زرعه أو ابتلي بشيء من ذلك ما بينصدم، إن الأمر طبيعيا كأن المال لم يكن عنده. فوصول الإنسان إلى هذه الحالة هي جزء من الإصلاح الاقتصادي في تربية الحالة النفسية السليمة تجاه الله، تجاه المال، تجاه فعل الله في المال وابتلاء الله لنا. فكل هذا أيضا يدخل في ضمن مادتنا هذه التي ندرسها. الأمر الخامس هداية الإنسان إلى معرفة السلوك الأحسن مع المال، كيف تتعامل الدول مع المال وكيف تديره، كيف يتعامل الشخص، ماذا يقدم، ما هو أوجب، ما هو أقل وجوبا، ما هو مباح، ما ليس بمباح، ما ليس بجائز لي، وهكذا. فأن يعرف الإنسان كيف يتعامل مع المال بالشكل الأحسن، وأيضا من الناحية الأخلاقية كيف أكون كريما، كيف أكون زاهدا في قلبي ومحسنا في ظاهري، قلبي لا يتعلق بالمال وظاهري يعطي المال، كيف أكون أمينا، هذا من السلوك الأحسن أيضا مع المال. وهناك آداب كثيرة ستمر معنا أيضا في ذلك. الأمر السادس من فائدة هذه المادة وهذا العلم ومما يتعلق بالإصلاح الاقتصادي هو أن يشعر الإنسان أنه مسؤول عن نفسه في الإنفاق، إلا إذا عجز فتصير المسؤولية لغيره، وأيضا هو مسؤول عن أسرته. لكن لا يقف الأمر عند هذا الحد كما يتخيل كثير من الناس، أنه أنا بنفق على أسرتي وهذا، والضرائب بيأخذوها عنها قسم ومقهور لأنه أخذوا ضرائب. الضرائب إذا أخذت بحق هي للأمة، وأنا من واجبي أن يكون جزء من مالي مما يفيض عن حاجتي أن يكون للناس وللإحسان إلى الناس ولمجتمعي إذا احتاجوا. وأيضا هذا لابد أن يترافق معه قضية أن يكسب الإنسان المال بالحلال وينفقه بطرق مشروعة ويكسبه بطرق مشروعة، فهذا كله يدخل في موضوع الإصلاح. واليوم الكسب الحرام كثير، وللأسف يدخلنا كثير من الكسب الحلال والكسب الحرام والإنفاق الحرام. أيضا الأمر السابع توجيه الرجال إلى مسؤوليتهم تجاه نسائهم وأبنائهم وبيوتهم. اليوم أحيانا تضطر المرأة للعمل لا لأنها تحب العمل، وإنما لأن وليها مقصر في حقها، سواء زوجها أو أبوها أو أخوها أو نحو ذلك. فإذا وجهنا الأزواج والآباء والأهل إلى القيام بمسؤوليتهم تجاه النساء، وفقهاؤنا لا يعتبرون المرأة يجب عليها أن تنفق على أحد إلا إذا كانت غنية، لكن يجب على كل أحد أن ينفق عليها، ولا يجب عليها أن تعمل حتى لو كانت في بيتها، فالزوج متكفل بها كفالة تامة، وعملها في الأصل ليس مرتبط بهذه الأعمال التي تهينها أو يدفع لها فيها الرواتب، فهي أعز وأعلى من ذلك، وهذه مسألة سوف نناقشها إن شاء الله. فإذا قام الرجال بواجباتهم تجاه النساء حلت كثير من المشكلات الزوجية والنزاعات وأسباب التفرق والطلاق وتشرد الأبناء، وبعد ذلك هؤلاء الذين تشردوا تحصل منهم الجريمة. كل هذا قد يحل بحسن أداء الآباء تجاه مسؤوليتهم. الأمر الثامن قضية الدولة. الدولة نحميها ونحمي شعبها من الجرائم الاقتصادية. الغش جريمة، وخاصة إذا حصلت من موظف كبير في الدولة. الرشوة حينما تشيع في الدولة هي جريمة اقتصادية، ولها أثرها السلبي على المجتمع وعلى الحالة الاقتصادية لكل فرد. الاحتكار، واحد يحتكر وعلى طريقة الرأسمالية وغيرها، يحتكر مالا يحتاجه الناس ورزقا وسلعة يحتاجها الناس، هذه جريمة اقتصادية نحمي منها الدولة والشعب من خلال عمليات الإصلاح الاقتصادي، سواء فكرا أو قلبا أو سلوكا. كذلك القمار والسرقات
غير ذلك حتى القتل. أحيانا حرص الإنسان على المال يؤدي به إلى أن يسرق، إلى أن يقتل، إلى أن يحتال، إلى أن يكذب. قد يؤدي حاجة المرأة إلى المال قد تدفعها إلى الزنا، بعض الناس إلى المخدرات. فأيضا من خلال الإصلاح الاقتصادي نحمي الأمة من التوصل إلى المال الحرام والجرائم التي توصل إلى أكل المال الحرام. أيضا توجيه الشعب إلى السلوك الصحيح تجاه الفقراء والمحتاجين، وتجاه حاجة الدولة، وتجاه واجبات الدين. فأنت أغناك الله ووضعك الاقتصادي تمام، لكن في حق للفقير، في حق للنفقة على القرابة، في حق تجاه الدولة، لأن الدولة ليست جهة تعمل لنفسها وإنما للأمة. هناك واجبات تجاه الدين، أن يكون لنا مشاركة في صنع العلماء، في هداية الناس ودعوتهم وغير ذلك. ومن ذلك كان الجهاد في سبيل الله يدخل في هذا الباب. الأمر 11: توجيه الدولة إلى التفكير الصحيح الذي يحقق مصالح الشعوب. كثير من الموظفين في الدولة إلى حد مستوى وزراء لا يفكر كيف يصلح حال الشعب، وإنما صار يعتبر الأمور روتينية وتمشي لحالها. غيرك فكر بقدر طاقته، وصل كما فكر غيرك، لكن يمكن أن تخرج أفكارا جديدة وأن تبدع بحيث تفعل ما هو أفضل للشعوب، وما هو أقل جهدا وتعبا وأكثر نفعا ورفاهية. وهذا من مقصودنا في دراسة الإصلاح الاقتصادي. الأمر الأخير 12: السعي لإصلاح نظام الاقتصاد في العالم. نظام الاقتصاد في العالم قائم على منظومتين أساسيتين سندرسهما الآن إن شاء الله، أو نبدأ بدراستهما الآن: المذاهب الاقتصادية المعاصرة، وهما منظومتان فيهما خلل بل إجرام في حق البشرية. لكن للأسف الدول العظمى تتبنى هذه الاتجاهات الفاسدة، وعلينا أن نسعى في توضيح هذه الفكرة للعالم، وأن نتمسك بما عندنا من نور الإسلام وخيريته وإصلاحه للمجتمعات وللبشرية ولأنفسنا. فنسعى من خلال هذه المادة أن نعرف التصور الصحيح في هذه القضية، قضية النظام الاقتصادي الذي ينبغي أن يحكم الدول والعالم والأشخاص، حتى نصلح قضية التعامل مع المال والمادة في حق البشرية كلها بإذن الله. فما نهدف إليه من هذه المادة أمر عظيم ينبغي أن نجعله في بالنا حتى نتصرف في حياتنا بناء على ذلك، بالإضافة إلى مقاصدنا وما نحمل من مشاريع حياتية عظيمة بإذن الله تعالى. الأمر الثاني الذي ندرسه في هذه المحاضرة أو نبدأ فيه قضية المذاهب الاقتصادية. تفضل يا أخت عائشة. دكتور تسمح لي أزيد واحدة نقطة تفضل. زيادة على 12؟ زيدي. دكتور ممكن إنه إحنا هيك بنزيد نسبة الشباب عندنا في الوطن العربي، لأنه إحنا هلا من قلة الوظائف والبطالة صاروا الشباب المسلمين يضطروا إنهم يطلعوا على البلاد الغربية يشتغلوا فيها عشان يأمنوا حالهم ماديا. فإحنا لما نصلح الاقتصاد عندنا هون رح يصير عندنا زيادة في عدد الشباب. أحسنتي، وهذه نقطة مهمة جدا وطيبة، جزاك الله خيرا. إذا بتكون النقطة 13 أن إصلاح الاقتصاد في بلادنا يحمي شبابنا وطاقاتنا من أن تهاجر لخدمة غيرنا. اليوم ليش بهاجروا شبابنا؟ يقول لك والله الوضع الاقتصادي سيء، فبسبب خلل في الاقتصاد عندنا يذهبون إلى الكافرين وإلى أعدائنا أحيانا ويخدمون عندهم ضد بلادنا وضد مصلحة بلادنا لأجل الدنيا. فلما الدولة تصلح الحالة الاقتصادية عندئذ تحمي شبابها من أن يستنزفوا ويذهبون ويخرجون من البلاد. وكذلك الطاقات وأهل القدرة على الصناعات وغيرها بصير يقدمون الخير لنا بدلا من أن يقدموا الخير لأعدائنا. نأتي إلى موضوع المذاهب الاقتصادية.
هناك ناس يصورون أن الإسلام ربط الدين بالاقتصاد، وهذا لا ينبغي أن يكون. يقول لك شو دخل الدين بالمال والدنيا والأعمال والتجارة وهذه الأمور؟ في الواقع ما من منهج اقتصادي إلا وهو مرتبط بالدين. التصورات، الأفكار، سواء كانت حقا أو باطل، فالاقتصاد عنده مرتبط فيها. فكل دولة وكل جهة نظرتها إلى المال، تفاعلاتها مع المال مرتبطة بماذا؟ بتصوراتها عن الحياة، عن وجود إله أو لا، عن ثقافتها، اعتقاداتها، إيمانها، لابد أن يؤثر. فذلك نقول لا يوجد مذهب اقتصادي إلا وهو مذهب فكري. لكن للأسف هم كذابين، بقول لك أبعد الدين عن الدولة وأبعد الدين عن المال، هذا فقط في حقنا، وإلا هو أصلا عامل دين. فدينك الذي اخترعته والذي يظهر للناس إجرامه مسموح يرتبط مع الاقتصاد، وديننا الذي من عند الله وهو أعلم بمصالح الشعوب ممنوع يتدخل في المال. الله من حقه أن يتدخل وأن يعطي أحكاما في كل شيء. ذاك نقول ما دام تصورهم عن الله وعن الإنسان وعن الحياة وعن الكون باطل وخاطئ، سيكون الاقتصاد خاطئا وسيرهق البشرية. نظريات الاقتصاد التي انبنت عليها الاشتراكية في روسيا والاتحاد السوفيتي كانت سببا في قتل الملايين. إذن هي قضية اعتقادية وليست مجرد اقتصاد. هم لم يصلحوا الاقتصاد بحجة إصلاح الاقتصاد، ذبحوا الناس وقتلوا حكاما حتى يفرضوا عقائد مرتبطة بالاقتصاد. قبل أن نبدأ أعطي صورة إجمالية سريعة. يوجد عندنا في أوروبا وأمريكا مذهب يسمى الرأسمالية، وقد يسمونه الاقتصاد الحر. حرية في الاقتصاد للأفراد، والدولة لا تتدخل إلا في حدود قليلة جدا. لكن هذا كذب في الواقع، لأنه في الواقع الغني صار يتحكم حتى في الدولة، وصارت الدولة هي الغني وهو الذي يضع القوانين لمصلحته الشخصية، فصار يحكم العالم كم واحد غني، هم يحملون السياسة وهم يحملون المال، أو يتوافقون معا ليضعوا القوانين التي في مصالحهم الشخصية. ولما كان الأغنياء هم الذين وضعوا هذه القوانين الرأسمالية، فهم وضعوها لأجل أنفسهم لا لأجل الشعوب. لكن عادة الدجال دجال، الكذاب كذاب. شو بيسوي؟ بيروح بزخرف لك الأمور، بيطالع لك فلسفات ونظريات فكرية وتاريخية واقتصادية مشان يكذب عليك. وسنذكر كثير من الجوانب التي تدل على أن هذه الطريقة الرأسمالية، بعد أن نبين ما هي وما هو تفكيرها وما هي سلوكياتها الاقتصادية، هي في الحقيقة جريمة في حق البشرية. في المقابل ظهر في نفس الفترة تقريبا، وهذا في نهايات القرن ال18 الميلادي، في روسيا والاتحاد السوفيتي ظهر ما يسمى بالشيوعية والاشتراكية، وهي على العكس، بدلا من أن تعطي الفرد حرية وتملكا، جعلت الملكية كلها للدولة ولا تعطي الفرد إلا قدر حاجته. طبعا بسبب بطلان هذه الأفكار والمذاهب الاقتصادية اضطرت لأن تعدل، سواء الرأسمالية عدلت من سلوكياتها وأفكارها، أو الاشتراكية والشيوعية. طبعا الشيوعية تطلق على الناحية الفكرية، والاشتراكية تطلق على الناحية الاقتصادية، لكن كلاهما مذهب واحد. والاشتراكية أيضا لأنها إجرام وفساد وغير منطقية اضطرت أن تعدل من بعض أفكارها خلال 200 سنة. ثم انهارت الشيوعية واعترف أصحابه الذين كانوا يحكمون فيها أنها لا تصلح لهذا الزمان، هي لا تصلح لأي زمان،
وأنها لا تحل المشكلات الاقتصادية، ورأوا سوءها وأثرها وتخلفها، وصاروا يتطلعوا أن يصيروا رأسماليين، وجدوا الرأسمالية أفضل، لكن الإسلام أفضل من الرأسمالية وأفضل من الشيوعية. فالشيوعية والاشتراكية سقطت كما قلنا. الاتحاد السوفيتي أعلن تفككه مع ذلك في قبل حوالي 30 سنة، ويومها ظهرت الجمهورية الإسلامية، عادت إلى ما كانت عليه قبل 200 سنة. قبل 200 سنة كانت الجمهوريات الإسلامية إسلامية، ويحكم فيها بالشرع والصلاة والعلم والعبادة والحدود وغير ذلك، والاقتصاد والمال والبيوع كلها كانت كذلك، قرقيزيا، كازاخستان، الشيشان. ولكن احتلها الاتحاد السوفيتي وفرض عليها هذا الكفر وهذا الإلحاد، ومنع الدين وحارب الدين وقتل الملايين، وفرض هذه الطريقة الاقتصادية. وكما قلنا فشلت في بعض الجوانب، فحاولوا التعديل عبر تاريخهم حتى يعالجوا ذلك. وطبيعي أن يسقط مثل هذا التوجه، لأنه ينكر الإله وينكر حق الإله، ومن أنكر أعظم حقيقة في الوجود لا يمكن أن يوفق إلى خير. المذهب الثاني مذهب الرأسمالية، ويسمون أنفسهم بالعلمانية. طبعا العلمانية تشمل الاشتراكية والشيوعية وتشمل الرأسمالية، لكن كمصطلح غلب استعمالها على جماعة الرأسمالية كناحية فكرية. كما قلنا هي مرتبطة بترتيب فكري، وترجمتها الدقيقة اللادينية. طبعا اليوم بقول لك يعني الاعتناء بالعلم وما ادري ايش، هذا كله كذب. هي عبارة عن إلغاء الدين، سمحوا لك بالدين فقط في أمور فردية لا تتعلق في المجتمع، وحتى هذه لاحقين عليها مثل ما شفتوا في فرنسا بدهم يمنعوا المرأة الحجاب. طب هذا أمر ديني بالنسبة لي، فما دام أنت بالنسبة لهم لا تشكل حجرا حقيقيا في ثقافتهم الفاسدة لا يقبلونك. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. فهؤلاء يهود ونصارى اسما، لكن حقيقة هم لا يدينون بدين الله، وإنما يدينون بمعاداة الإسلام. والرأسمالية كشأن الشيوعية تمنع ارتباط الدين بالاقتصاد وبالسياسة، وهذا أمر غير منطقي. ما دام الدين هو عبارة عن حقائق وهو حق الله مالك الكون، فطبيعي أن يكون له تصرف في كل شيء، في أن يعبد، في أن نتعامل في المال كما يريد، في الأمور السياسية والعلاقات الاجتماعية والخارجية إلى غير ذلك. فالدين ليس أمرا شخصيا، وإنما هو الثقافة، والثقافة ينبغي أن تكون حقا، لا ينبغي أن يفعل الإنسان كما يشاء. فحينما يفصلون الدين عن الاقتصاد هذا أمر من التحكم كما قلنا، لأنه المنطق يقول أن الحق أن الإله إذا وجد، إذا كان موجودا وثبت ذلك، فله الحق في أن يرجع إليه في كل شيء، وأن نبني كل شيء في الوجود على مراده. الرأسمالية يعرفها العلماء بأنها نظام اقتصادي ذو فلسفة اجتماعية وسياسية. لما نقول فلسفة يعني عقائد، يعني دين، وإن كان لا يسمى دينا من حيث أنه ليس دينا سماويا، لكن فعلا هو عنده اعتقاد، أيديولوجيات فكرية يطبقها في كل شيء، فله أخلاقياته الخاصة، أموره الاجتماعية السياسية الاقتصادية، في كل ما يتعلق بجوانب الحياة. طبعا قبل أن نتابع في ذلك، عندكم هنا في الهامش تنبيه إلى وظيفتين مطلوبتين منكم خلال الشهرين. هذه في الشهر الأول، أريد أن أستلمها خلال الشهر الأول، وهذه في الشهر الثاني من هذا الفصل. الوظيفة الأولى أن تستمعوا إلى هذه الدروس الأربعة. هذه الدروس كل واحد تقريبا ساعتين إلا شوي، وتلخصوها لي. كل واحد يلخص هذه الدروس الأربعة، تحب تطبعها بتحب بخط اليد ما في مشكلة. وهي بعنوان مدخل في الاقتصاد الإسلامي والنظرية الاقتصادية.
حتى تعطينا بعض المصطلحات وبعض الأمور التي تساعدنا على فهم المادة والاستفادة منها استفادة أكبر. وصاحب هذه الدروس هو الدكتور محمد إقبال الخضر. هذا الدكتور هو دكتور في الاقتصاد، وأيضا له باع في قضايا الطاقة وعلوم الطاقة المستحدثة المعروفة، لكن أيضا هو متدين واطلاعه الشرعي ممتاز، فيقدم شيء رائع جدا يستحق السماع ويستفاد منه. الوظيفة الثانية مطلوبة منكم بعد شهر، وهي أن تقرأوا من كتاب الإسلام. هذا من تأليف والدي، وإن شاء الله أرسل لكم نسخة PDF. يتكلم عن الإسلام ويعرف بالإسلام بشكل عام. من ضمن الكتاب في 100 صفحة عن السياسة الاقتصادية في الإسلام. فأريد أن تقرأوا هذه 100 صفحة إلا 5 تقريبا، وتلخصوها. لا أريد تلخيص حرفي، وإنما كما هو مكتوب عندكم أهم الفوائد التي استفدتها من هذا. تكتب في حدود 20 صفحة 15 صفحة أهم الفوائد التي استفدتها من هذا الكتاب، فقط ما يتعلق بالسياسة الاقتصادية. تأخذ خلاصة عن الاقتصاد وأحكام الاقتصاد وأخلاقيات الاقتصاد وما يحله من مشكلات. الحقيقة لو كنا نستطيع أن نضع جميع 100 صفحة هذه ضمن مادتنا فهذا يستحق، لكن حتى نكمل نقص ما ندرسه في المادة، لأنه في المادة لا نستطيع أن نعطي كل شيء، فتكملون هذا النقص بقراءة هذه الصفحات وتلخيصها. عندكم خيار آخر بالنسبة للوظيفة الأولى لمن يرغب به، بدلا من التلخيص أن تكتب أسئلة خيار متعدد على كل درس. بدلا من التلخيص تكتب 3 أسئلة فقط على كل درس. بعد ما بتسمع وتفهم تكتب لي 3 أسئلة من 4 خيارات، 3 خطأ و1 صح، خيار متعدد. فاللي بيجيب لي 12 سؤال خيار متعدد تكون أسئلة كويسة، نحط له علامة كاملة على هذا النشاط. طبعا هذه النشاطات ستكون ضمن علامة النشاط، كل واحد عليه 5 أو 7 أو 10 بحسب ما نرى إن شاء الله تعالى. نرجع إلى تعريف الرأسمالية. الرأسمالية نظام اقتصادي ذو فلسفة اجتماعية وسياسية يقوم على أساس إشباع حاجات الإنسان الضرورية والكمالية. إذن هو فكرته الأساسية أنه إحنا بدنا نشبع كل حاجات الإنسان سواء ضرورية أو حتى الكمالية. إحنا بنفصلها في الشرع إلى ضرورية وحاجية وكمالية. فالضرورية ما لا يعيش الإنسان إلا به، الحاجية يعيش من دونه لكن بمشقة، الكمالية يستطيع الاستغناء عنها. فهذا فكرة جيدة أن الإنسان يبحث عن ما هو مضطر إليه وعما يكمل حياته ويزينها، والإسلام لا يتنافى مع ذلك. لكن أين المشكلة؟ قال وتنمية الملكية الفردية والمحافظة عليها، أيضا هذا لا مشكلة فيه. لكن أين المشكلة؟ قال متوسعا في مفهوم الحرية، معتمدا على سياسة فصل الدين نهائيا عن الحياة. والمشكلة الثانية وسيأتي توضيحها أن الرأسمالية جعلت الفرد يطغى على المجتمع ومصلحة المجتمع والدولة، فأعطته حرية واسعة جدا أضرت بمصالح المجتمع، فحتى لو أضر بالمجتمع لا يبالون. كما سيأتي مثلا لو أنا غني وعندي أموال وحصلت زروع لنفرض بندورة وأبيعها الكيلو بنصف دينار، فوجدت أن الطلب صار قليلا، فالوضع الطبيعي برخصها ببيعها ب40 بيأخذوها الناس. فعندهم قاعدة أنه بدل ما أنا أبيعها بالرخيص أو أعطيها للفقراء بروح بتلفها برميها في البحر بحرقها. طب أنت هنا الله تعالى أعطانا هذه الثروات، نروح نتلفها ولا نستفيد منها؟ نفيد منها الفقراء ونرخص على الناس ولا
مشان أنا ما ينقص ربحي، مشان أبقى داعس على المجتمع أروح أتلفها. هذا منطق سليم؟ هذه طريقة الرأسمالية، هذا نموذج حتى ترى كم هي الإشكالية. وهؤلاء يحكمون العالم، وجامعات العالم تدرس نظريات الرأسمالية على أنها منطق مسلم به. هذا نتيجة القوة. من يملك القوة يملك أن يفعل ما يشاء للأسف، حتى لو كان باطلا. وسواء الرأسمالية أو الشيوعية كلاهما أضر بالبشرية كثيرا. والاستعمار هو ناشئ عن مفهوم الرأسمالية. لماذا؟ لأن هذا الإنسان الذي اغتنى يريد أن يأتي بمصادر تزيد غناه، فصار يفكر بالدول مثل دولنا أن يحتلها ويستعمرها ليحرك الشعوب باتجاه مصلحته وليأخذ موارد بلادنا. الآن كل دول أوروبا تتقاسم خيرات أفريقيا مثلا. أمريكا وأوروبا تأخذ من خيرات السعودية والكويت والعراق وغيرها من الدول بلا ثمن. الاستعمار ما زال موجودا. فيبيح هذا الرأسمالي لنفسه بحجة المصلحة العامة لبلاده أن يدعس الشعوب ويدوس عليها. الفرنسي الذي ينادي بالديمقراطية والحرية يذهب إلى بعض الدول الإفريقية فيحصل منها سفينة بمليار دولار من غير أن يدفع قرشا واحدا، بل ويستعمل شعوب تلك البلد للصيد، ولتحقيق ذلك بأجور لا تشبع الواحد، $50 في الشهر. هذا ليس إجراما؟ هذه الرأسمالية هي متوحشة طاغية. إله يفرض نفسه على الناس ويتظاهر بأنه يريد أن يعطي السعادة وأنهم يبحثون عن المنفعة واللذة. ونجد من كبار منظري الرأسمالية ومن كبار منظري الشيوعية من يقول إن موارد البشرية قليلة، فعلينا أن ندهس البشرية، ولا مانع أن نقتل مليار مليارين حتى يسعد الباقون. أصحاب الرأسمالية منهم من قال ذلك إلى هذه الدرجة، وأصحاب الشيوعية من كبار رجالاتهم عبر التاريخ من صرح بمثل ذلك، لكن من وجه آخر. المصلحة أن نحكم بالاشتراكية، وبناء على ذلك لا مانع أن نقتل الملايين حتى نفرض هذه الطريقة لأنها المصلحة للناس بناء على ظنه ووهمه. وفي الحقيقة يعني حينما نجد أن الذين أتوا بمثل هذه النظريات وراءهم سر ما. فمثلا الماركسية اللي هي نفس الشيوعية سميت ماركسية نسبة إلى ماركس، تعلن الإلحاد. فهي في دينها بتقول ما فيش رب، ما فيش روح، ما فيش إلا المادة، كأنه المادة هي الإله. هذا ماركس يهودي. طب يهودي هو يؤمن اليهودي بالله، لماذا يقول بالإلحاد؟ لماذا يفصل الدين؟ فوجود هذه الأفكار وفرضها في البشرية بحجتها هم يصنعون جرائم عظيمة، منها كانت قتل عشرات الملايين من المسلمين في تلك البلاد. فلا نأخذ الأمور على ظاهرها، ولا حتى على حسب الفلسفات اللي بيدرسوها اليوم إنه هذول مقتنعين كذا. لا، مش صحيح. هذا كذاب دجال يعتقد اليهودية حقا، لكن يستخدم هذه الأفكار والفلسفات لإفساد البشرية وللطغيان ولأهداف خفية. الاقتصاد الرأسمالي أو ما يسمى بالاقتصاد الحر قائم على الحرية المطلقة، أنه أنت افعل ما تشاء لتكسب المال. وأيضا
يقوي الملكية، أنت بتتملك وتقدر تتملك كل شيء، لدرجة كما سيأتي معنا أنه سمحوا للإنسان أن يملك حتى الأشياء التي هي مصلحة الجميع. يعني ما في مانع أنت تفتح شركة والدولة بتبيعك الحديد في البلد كله، تدفع لها كام قرش ويصير لك الذهب، النفط. هذه أمور للكل، كيف تباع لشركة معينة؟ هذا منطق غير سليم. فصارت ملكية الشخص، ما دام أنت قادر تشتري اشتري. ومثل هذا بنشوف في بلادنا نتيجة التوجه الرأسمالي أو تأثير الرأسمالية العالمية والنظام العالمي علينا. تلاحظوا في بلدنا مثلا في الأردن كثير من الأشياء كانت ملكية عامة وجعلت ملكية خاصة، اللي بيسموها الخصخصة، أي تحويلها من شيء عام في إدارة الدولة إلى جهات خاصة، أو نصف خصخصة، يعني بيخلي نصف الإدارة للدولة ونصفها للشعوب والأغنياء والشركات. وهذا فيه خطورة. طبعا هم ليش لجوا إلى هذا؟ بدهم يحلوا مشكلة فبيعملوا مشكلة ثانية. لجوا إلى هذا لأنه للأسف تركيبة الدول فاسدة أخلاقيا، بيهتمش ما دام أمر عام بيضيع مصالح الناس، بينما بتلاقي المؤسسة الخاصة صاحبها ايش ورا الناس وماشي صح. بدل ما نعلم الناس الأخلاق ويكون في مراقبة صحيحة حتى تخليه يمشي صح في الملكية العامة، واحنا قلنا لا، بدنا نسلمها لناس خصوصي مشان يمشوها صح. فالحل مش هذا، وإنما الحل أن نصلح الإدارات وأن نزيح الإدارات الفاسدة. وأيضا عند الرأسمالية مبدأ المنافسة والمبادرة الذاتية، كل واحد يسعى في مصلحة نفسه وينافس قد ما بيقدر. ونتيجة هذه المنافسة المطلقة التي بدون حدود، إيش بيحصل؟ يجوز تسمعوا أنتم بين فترة وفترة شركات عظمى تنهار، بتسكر. شركة كانت تنتج في السنة 30,000 سيارة ولا هي مسكرة. طب شو ناقصها؟ المنافسات هذه التي بلا أخلاق بلا حدود، هي الرأسمالية. وللأسف حتى في بلادنا تدرس على أنها منطق اقتصادي سليم، هذا كذب. لذلك نحتاج منكم هذا الوعي الذي يدرك هذه الأمور. ولذلك أنا أحببت أعطيكم فكرة مختصرة عن هذه الأنواع من الاقتصاد الموجودة في العالم حتى لا نغتر بها، ونفهم أيضا ما هي قيمة الإسلام بمبادئه الأخلاقية ومبادئه الاقتصادية ومبادئه الفكرية التي تجتمع معا في التصرف الاقتصادي وتنتج أعظم ما يكون وقد جربت. هذه ميزة الإسلام، أنه الإسلام جرب منذ زمن النبي صلى الله عليه وسلم إلى نهاية الدولة العثمانية وهو يجرب ويطبق وناجح ومريح. بل حتى في هذه 100 سنة سيمر معكم أنه بعض المعاصرين لما صارت أزمة 2008 أزمة اقتصادية عالمية، بعض الاقتصاديين وهم كفار من بريطانيا من إيطاليا من فرنسا من أمريكا وغيرها اعترفوا أن الاقتصاد الإسلامي هو الذي يمنع هذه الأزمات التي تحصل. مبادئ الرأسمالية، أهم مبادئ الرأسمالية ومعتقداتها وأسسها وسلوكياتها، يعني كلامنا هنا يتضمن عن معتقداتهم والأفكار التي منها انطلقوا إلى عقائدهم وسلوكياتهم الرأسمالية، وأيضا الجانب السلوكي والتطبيقي عندهم. أولا البحث عن الربح بشتى الطرق والأساليب إلا ما تمنعه الدولة لضرر عام كالمخدرات. طبعا حتى المخدرات ليست ممنوعة في كل دول أوروبا، بعضها تمنع أنواع دون أنواع. ابحث عن أي طريقة بالربح، فبدك تربح بالمخدرات، بدك تربح ببيع السلاح، بدك تربح بأي شيء حتى لو كان فيه تأثير على الضرر العام لا إشكال. لكن أحيانا تتدخل الدولة بمنع بعض الأشياء في حدود قليلة، لكن كما قلنا لكم لما كان أكثر الأغنياء هم الذين يحكمون أنفسهم لا يبالون في أن يكون القانون فيه خلل أو التطبيق فيه خلل وإن كان القانون صواب.
يعني أمريكا مثلا لماذا دخلت أفغانستان؟ في الظاهر أن أفغانستان فيها رجل إرهابي لم تسلمه أفغانستان، فدخلت أفغانستان قبل 20 سنة، هذا في الظاهر. لكن في الحقيقة لما حكم الطالبان كانت أفغانستان فيها 90% من المخدرات من بعض الأنواع في العالم كله. فكل تجار المخدرات في العالم والمافيات اللي بتشتغل المخدرات بيتعاملوا مع أفغانستان وبيزرعوا فيها مشان إيش؟ يروجوها في العالم ويربحوا من وراها المليارات. فلما حكم الطالبان جعلت المخدرات صفر، منعت هذا في البلد كله ومنعت زراعته وأحرقتها، وهذا أضر بعملاء أمريكا وهؤلاء الرأسماليين. في الظاهر ضد المخدرات، تحارب باسم شيء وتقصد شيئا آخر. لاحظتم كيف؟ وهذا أيضا عائد إلى قضية ثانية سنذكرها، أن هؤلاء وكذلك الرأسمالية الاشتراكية الشيوعية كلاهما يقولون الغاية تبرر الوسيلة، الغاية تبرر الوسيلة. فما عنده مشكلة يكذب عليك، ما عنده مشكلة يسحق شعب كامل، ما عنده مشكلة يتظاهر في شيء، ما دام هو يرى أن هذه الغاية التي يقصدها هي سليمة. نكتفي بهذا القدر. في الدرس القادم إن شاء الله نتابع بهذه المبادئ، ونتكلم إن شاء الله في الدرس القادم عن الاشتراكية. حاولوا تحضروا حتى إن شاء الله تعالى ما نشرح كثيرا، تكون الأمور مفهومة، وإذا ما كان مفهوم من خلال الشرح عندئذ تسألون. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله يعافيكم، حياكم.